الحمد لله حمدا ابتداء لحده ولا انتهاء لعدده، لا اتساع لغايته لا انقطاع لأبده، حمدا يكون وسيلة إلى طاعته وغفرانه وصلية إلى معرفته ورضوانه. ألا له الخلق وله الأمر وألا له الملك وله الحمد يحيي ويميت، وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله الملك القدوس السلام الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين صادق الوعد الأمين. وأصلي وأسلم على هذا النبي الحبيب المصطفى الذي خلقه الله نورا وهدى ونبيا، وبعثه شاهدا ومبشرا ونذيرا، وأرسله داعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب المتقين المخلصين وبارك وسلم. الحمد لله هو الله الذي تمجد بالعزمة والكبرياء وتحلل بالفخر والآلاء وتعزز بالبر والجلال وتقدس بالحسن والجمال، خالق لا نظير له ومالك لا شريك له، واحد لا ند له وماجد لا ضد له، صمد لا كفو له وإله لا جزء له، هو رب السماوات السبع والأرض ومن فيهن ورب العرش العظيم. اللهم صل على محمد، هو النبي الذي جعله الله خير البرية طفلا وأنجبها كحلا وصنعه أطهر الخليقة شيما وأجود ديما، وأختار من شجرة الأنبياء وأظهره في سرة البطحاء، وأرسله رحمة لمن كان في الأرض والسماوات العلى، صلاة دائمة باقية رافعة وسلاما مستمر الدوام على مر الليالي والأيام لا انقضاء له ولا انصراف، عدد ما أحاط به علم الرب العلام. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك